السلام عليكم ورحمة الله، سعيدة بلقائكم مجددا. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال كما كتشوفوا معايا. Vlog الولادة ديال اختي وصال، نتمنى لها ان شاء الله الصحة والسلامة وتنوض ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامة. وصراحة هاد اللحظة كنا كنتسناوها، والله الا كنا كنتسناوها يومين هادي وحنا كنتسناو هاد اللحظة هادي ديال الفكاكه ديالها. كنقول لك على سلامتك على سلامتك على سلامتك، نقولها ثاني ثلاثة المرات واخا عقبوا عليها في الفيديو الاول، ولكن ماشي مشكل بحكم انا كنعبر على الشعور ديالي بالنسبة لك اختي وصال. هنا كما كتشوفوا معايا مسكينه كانت في واحد الحالة لا اله الا الله محمد رسول الله، كانت في واحد الحالة ديال راكم عارفين يعني الحالة اللي قبل من الولادة. الصور الاولين باقي كانت تتالم بزاف مسكينه، الله يعمل صدر ربي يسهل عليها. هنايا كما كتشوفوا في هذه الصورة راه مدخلينها لهذا ال bloc باش تولد. الله يعمل صدر ربي يسهل عليك اختي ويكبروا في عزك ويعمل صدر ربي يفرح عائلتكم وكاع الناس. صراحة فرحوا ليك، كنشوف تبارك الله ضجه في التيك توك، في الانستغرام، في فيسبوك، في اليوتيوب، نيت الناس كلهم فرحانين معاك. ما شاء الله تبارك الله. صراحة هاد العائلة كتعجبني بزاف، واختي وصال اكثر صراحة كتعجبوني كاملين، ولكن انت اختي وصال عندك واحد المعزه في قلبي وراكي عارفه والله العظيم. انا مسكينه راه داخله الولادة هنا كما كتشوفوا معايا، الحمد لله والشكر لله على لطف الله. هنا راه ولدات، على سلامتك على سلامتك. شوفوا سبحان الله والقدرة الالهية، الانسان كي كيكون ملي كيدخل يبغي يولد تيكون في ديك المراحل الاولى، راه كاع الامهات اللي والدين راكم حاسين كي كتكونوا، ولكن ملي كيخرج ال bébé كتكون واحد الحالة نفسية وحده اخرى عاوتاني سبحان الله بالقدرة ديالو. والله العظيم البنات هنا كنقول لك اختي على سلامتك، وفرحت ليك ملي صراحة تفكيتي على خير ولو دزتي من واحد الازمة. صراحة راني عارفه دزتي من واحد الازمة زعما ديال الوجع، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. وبحكم كان عندها البنات راه كان عندها مسكينه حتى 18 21 25 26 عاد باش كانت عندها الولادة. هنايا راه طلعت من الغرفة العمليات والابن ديالها بالجنب ديالها، كي كتشوفوا سبحان الله. كيف ما قالت اللوسه ديالها كانت صراحة دخلت بواحد الوجه يعني الانسان كيكون داخل متاثر داخل سبحان الله، ولكن ملي كتولدي وداكشي كيكون عندك ثاني واحد النفسية واحدة اخرى كما كتشوفوا تبدلات سبحان الله العظيم. الحمد لله على سلامتك. انا نبقى كما عقبتو بزاف بعد الكومونتيرات اللي عقبوا على سلامتك على سلامتك، غنبقى نقول لها على سلامتك وعلى سلامتك. والله يكبروا في عزك يا ربي وفي عزكم وتفرحوا به وتفرح به العائلة كاملة يا ربي. هنا كما كتشوفوا الوجه ديالها سبحان الله العظيم في حاله اخرى ملي كيكون البيبي. هذا راه صراحة راه شعور لا يوصف بالنسبة والله العظيم بالنسبة للناس اللي مازال ما رزقهمش الله، واللي رزقوا الله الله يخليهم ليه، واللي ما رزقوش يا ربي يذوق هذا الطعم هذا ديال الوليدات وهذا الاحساس ويدوز عنده كل شيء بخير وعلى خير. واللي محرومة يا ربي ما عندهاش، اللي ما عمرها ولدات الله يعمل صدى ربي يرزقها بالذريه ولو غير واحد، راكم كتحسوا به صراحة وكتحسوا بالطعم ديال الذرية. الله يعمل صدى ربي يسهل على كل محروم. هنا كما كتشوفوا الاب ديالو كان خارج وجا لقاهم طلعوا من الغرفة ديال الولادة، وسبحان الله كان واحد الاحساس وواحد الجو اللي بغى يشوف هذا الجو هذا. انا هنايا راه حاطه لكم صور وكان مركبة الصوت، ولكن la vidéo ديالهم راه حاجة اخرى صراحة. هنا كنقول لكم اللي عجبو هاد la vidéo يحاول يبارطاجي مع الاصدقاء والاحباب، حاولوا تبارطاجيو وتبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر باش تشوفوا. الناس انا ماشي كنقول لكم الاخوات صراحة، الاخوات اللي تزادوني جدود، شكرا لكم، شكرا على ال partage ديالكم، شكرا على les vues ديالكم، شكرا الناس الجزائر، الناس اش غنقول لكم من العالم العربي، شكرا لكم بزاف بزاف. هنا كما كتشوفوا واحد الاحساس راه واحد اخر ملي طلع ولقى الابن ديالو الاب راجل وصال، ملي كيلقى الابن ديالو. يعني في الغرفة تفاجأ وكان مسكين في واحد الحالة لا اله الا الله. راه كاع اللي داز من هاد الفترة هادي راه كيكون واحد الاحساس في شكل. وانا من هاد la vidéo كنشكر الراجل ديالي بحكم نهار ولدت الوليد ديالي، دابا راه تبارك الله راه طالع في 14 عام، ولكن كان هذا الاحساس فكرني في هاد اللحظة هذه ملي كيطلعوا له. انا كنت يعني فتحت عليه وبقى انا في ال bloc والوليد كيطلعوه ليهم، لكن كيستقبلوا الاب ديالو اللي هو الزوج ديالي، الله يخليه ليا والله يعمل له تاج فوق راسي يا ربي. كيف هاد اللحظة هذه مسكين جاه واحد اش غنقول لكم، كيبكي بهستيريا مسكين. الناس اللي في ال clinique كلهم راه زعما صراحة هاد اللحظة هذه راه صعيبة، بحكم انا كنت كنقول نقدر نعيش نقدر ما نعيش، دزت في واحد الحالة ماشي هي هذيك، ولو ماشي موضوعنا هذا، غير بندخل لكم هاد المقتطفات ديال هاد السيد هذا اللي كيبكي، هاد راجل وصال اللي كيبكي على الابن ديالو، تحرم مسكين 11 عام عاد باش تزاد عندهم هاد الوليد. وكنقول لكم الله يتكبروا في عزكم. هنا كتشوفوا سبحان الله هاد الام ديالو شحال عزيزه عليا، قسما بالله دي ماشي مجاملة ولا كان جاملكم، راه سبحان الله على هاد الام هادي العجوزة ديال وصال كتعجبني صراحة، والعائلة كلها كتعجبني. والام ديالو بحكم السن ديالها كي واقفة مع العروسة ديالها وجالسه معاها وفرحانه، سبحان الله سبحان الله. وبحكم راه كبيرة، راه مرة زعما ماشي صغيرة، راه تجلسي في الدار وتيجيبوا لها الاخبار وداك الشيء ديالهم، ولكن راه بايته معاه في العروسة ديالها في ال clinique. سبحان الله سبحان الله على هاد العجوزة. انا والله ما كرهت، ومازال ان شاء الله تجي الظروف اللي غادي نجي عندك اميمتي وغنبوس لك على الراس ديالك وحق الله العظيم. زعما صراحة اش غنقول لك، كتعطي عبره للعجايزات ولينا نيت حنا راه غادي نكونوا ان شاء الله عجايزات وداكشي، كتعطينا كي غنتصرفوا مع سميتو مع العريسات ديالنا. هنا كما كتشوفوا الزوج ديالها مسكين كيبكي، هنا واحد الفرحة واحد الحديث بشكل سبحان الله، فرحانين وكيهضروا على الوليد ديالهم وكيقول لها لقيته هنايا، كيقول لها لقيته اللي ولدتي كي كان الاحساس ديالك، كتقول لي انا تقول لهم هي مسكينه وصال، كتقول لهم هنايا انا راه بغيتهم غير نشوفوا، كنقول لها حطيت، تقول لها الاخرى، تقول لها زعما الفرمليه راه باقي ما قطعتش له الحبل السري، كتقول لها غير حطي ليا نشوفو ولو بالحبل السري. سبحان الله، الله يسمح لينا من الوالدين. وهنا كنقول لكم اللي عجبو la vidéo يحاول ي partager مع الاصدقاء والاحباب، وشكرا للناس اللي تزادوا في القناة ديالي، كنشكركم الله يجازيكم بخير بيكم نتوما باش طلع الفيديو الاخر ديال يعني الامس اللي حطيت بيكم باش طلعوا بهاد العائلة. صراحة اللي كنتمنى من اي واحد شتي تزادني غير 10 ولا 20، كنقول لكم دخلوا القناة علي وصال، راه زعما صراحة كيمثلوا الاسرة المغربية، وهذه هي اللي تتنطبق عليهم الاسرة المغربية. يا هنا كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.